السلام عليكم خوتي خواتاتي، جبت لكم واحد الوصفه زوينه ديال النزلات ديال البرد والكحه لكل من يعاني من الكحه والسعال والنزلات ديال البرد وضيق في التنفس وعنده حساسيه ديال الصدر. هاد الوصفه راها خطيره. المكونات اللي فيها هي عندي هنايا الحليب 4 اطرو ديال الحليب، وعندي نصف ملعقه صغيره ديال السكينجبير، وعندي معلقه صغيره ديال الحبه السوداء او السانوج، وعندي واحد البصله صغيره محكوكه. كنديروا كلشي في الكاسرونه وكنخليوه كيغلى هكا فوق النار فوق عافيه مهيله، وكنقابلوه بالتحريك باش ما يفيدش لينا لمده 5 دقائق، وكنطفيو عليه وكنخليوه ملي كيبرد كنصفيوه غير كيبقى دافي كنصفيوه وكنشربوا كاس كبير في الليل قبل ما نعسو. راه زوينه بزاف، جربوها وردوا عليا.